اهلا وسهلا ومرحبا بالجميع، نتمنى تكونوا بخير. شكون مازال كيعاني من سعال ولا الكحه ولا حتى القريجطات مجرحين، ما عليكم بلفته بلديه كتنقوها من الوسط، كديروا فيها واحد 2 معالق حتى ل3 ديال سكر كلاصي ولا سكر ثقيل، كتخليوها الليله كامله. الغد ليه كتلقاو سيروا على هذا الشكل، كتاخذوا معلقه في الصباح، معلقه في الغداء ومعلقه في الليل، كتكرروا العمليه حتى كيتقاضى السيرو وبالشفاء العاجل. الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش من اللايك والاشتراك والبارطاج مع الاهل والاحباب، ودخلوا القناه صباحيات نعيمه.